سيارتي ما بتشتغلش، ايه هي اخطر 5 اسباب ممكن تخلي السياره بتاعتي ما تشتغلش معايا خالص؟ رقم 5 هتكون مفاجاه، انتظروها لانها ما بتخطرش على بال اي حد. السلام عليكم يا شباب. النهارده انا جاي احكي لكم على حاجه بتحصل مع معظم الناس فينا. حصلت معاك في مره اكيد، وانت مره متاخر عن الشغل وجيت تدور السياره ولقيت ان السياره بتاعتك لا صوت لا حركه، وكأن السياره دخلت معاك في غيبوبه. تعال احكي لكم معايا ايه هي ال5 اسباب اللي تخلي اي سياره ما تشتغلش. تعالوا نمثل مع بعض ايه الحركه. بتدور السياره، لا صوت لا اضاءه لا شاشه لا داشبورد لا حتى سامع صوت السلف، مفيش اي حاجه. ايه هي الحاجات اللي ممكن تخلي سيارتك تموت تماما؟ رقم 1 البطاريه. البطاريه من اهم الحاجات اللي ممكن تخلي السياره بتاعتك ما تديش اي اشاره انها تشتغل. ازاي اعرف انها البطاريه؟ اول حاجه اما اجي ادور السياره والاقي الاضاءه الداخليه شغاله والاقي الانوار بتاعتي ضعيفه او ما بتشتغلش خالص واسمع صوت السلف تك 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 بس السياره ما بتقومش معايا كده، لازم اعمل حاجه مهمه جدا. لازم نتعلم ان البطاريه ما بنشيكش عليها بشكلها بس، في جهاز صغير جدا بيقيس لنا فولت السياره او الامبير بتاعها. بمعنى ان السياره ما بنحكمش على بطاريتها الا اذا قسنا البطاريه بالجهاز وطلع لنا هي كام فولت وكام امبير. لا شكلها متطرب لا شكلها جديد، ده اللي بيفرق معانا. اللي بيفرق معانا بتدي السياره كام فولت وكام امبير. على فكره البطاريه بتاعت السياره مش هي المهم انها تكون جديده او قديمه، المهم الامبير والفولت اللي بتديها للعربيه. هل هي كفايه انها تدور سيارتك؟ في ناس كتير جدا بتحط بطاريات اضعف من السياره بتاعتها. رقم 2 المشكله ان العربيه بحاول ادورها والاضواء فيها شغاله والعربيه فيها صوت السلف والداشبورد عندي شغال والاضاءه شغاله جوه، بس العربيه ما بتقومش معايا. ده بالعكس، بدورها شويه والاقيها بطلت مني وانا واقف في مكاني. كده اعرف ان المشكله عندي في دينامو السياره. دينامو السياره ده من اهم القطع الكهربائيه اللي موجوده في السياره، انا بعتبره اهم كمان من البطاريه لان هو اللي بيقوم السياره لو لا قدر الله البطاريه حصل فيها اي شيء. رقم 3 جيت ادور السياره بتاعتي وبسمع صوت تكتكه خفيف بس ما بيدورش الموتور. كده بتاكد ان انا عندي مشكله في الستارتر لانه ما بيطلعش صوت او صوته خفيف، فبعرف ان في التماس كهربائي جاي من الستارتر، وبكده لازم اروح لميكانيكي او فني يفحص لي السياره ويصلح لي الستارتر. رقم 4 يا شباب حاجه مهمه جدا وبسيطه جدا وما بتكلفكش 10 ريال، بس هي كفيله انها ما تخليش السياره تشتغل معاك. ايه هو؟ العربيه بيكون فيها علبه فيوزات، في فيوز واحد بس اسمه المفتاح التشغيل الذكي. الفيوز ده لو محروق او فيه التماس كفيل ان ما يخليش السياره تشتغل معاك تماما. رقم 5 يا شباب، ودي حاجه ناس كتير جدا بتعملها وبتنساها وبتكون هي المفاجاه اللي بتخلي السياره ما ينفعش تشتغل. ايه هي؟ حاجه اسمها المفتاح الذكي. المفتاح الذكي ده عباره عن قطعه بتركب داخل السياره، الناس بتركبها عشان ضد الحمايه للسرقات، وبعض السيارات موجوده اوريدي فيها. المفتاح الذكي ده لو حصل بيه اي خلل او عطل لا هيكون عندك مشكله في الستارتر، لا هيكون عندك مشكله في الدينامو، بطاريتك تمام سليمه مليون في المية، كمان علبه الفيوزات ما فيهاش اي مشكله غير بس في المفتاح الذكي. تمام يا شباب؟ ركزوا في الموضوع ده وانتبهوا له. لو حصل يا شباب معاكم اي مشكله من المشاكل اللي احنا اتكلمنا فيها، ال5 اسباب اللي تخلي سيارتك ما تشتغلش، ما تنساش تكلمني، انا تربو مان، وهرد عليك في الكومنتات اللي موجوده في اليوتيوب وعلى الانستجرام بشكل تفصيلي وصور اوضح كتير من اللي احنا اتكلمنا عنها. ما تنسوش تحكوا لي في الكومنتات ايه هي المشكله اللي حصلت معاك وكنت حلتها ازاي. السلام عليكم يا شباب. هتصورها بالطول بالعرض بس ما تنساش الطول. يا ابني انا عرض كفايه. لا اشربوا ميه. لو حصل معاكم يا شباب اي مشكله من ال5 كومنتات، يا عم والله بتضحك ورا الكاميرا شكلك مسخره. استنى طلع الساعه $50,000. استنى اقول لك طلع ولا لا؟ طلع يا حبيبي. طلع. انا بتاع بيتزا. مش بتاع بيتزا بس انا اللي مظبط ما انت الكادر. عشان حطيتي قبل كده بتاع باميه فبغير، المره الجايه هبقى بتاع شاورما. مع انك بتاع عربيات بس اوكي. لا بس بحب الاكل، مش باين عليا.